النهارده ذكرى ميلاد ابو ضحكه جنان ايقونه الكوميديا الفنان اسماعيل ياسين اللي ساب بصمه لا تمحى في عالم السينما والمسرح. اسماعيل ياسين عارف يحط اسمه كواحد من اهم نجوم الكوميديا في مصر بفضل موهبته الفريده وكمان حسه الفكاهي، قدر يكون نجم في زمن قياسي. خلينا نعرف تفاصيل اكتر عن محطات حياه الفنان الراحل. الفقر جميل وانا انسان طول عمره الفقر مهنيني، اللهم افقرني كمان، اللهم اغني عدويني، اللهم امين واجعلني عدوي. تحل اليوم ذكرى ميلاد أشهر رواد صناعة الكوميديا ليس فقط في مصر بل في الوطن العربي أيضاً، إنه الفنان إسماعيل ياسين الذي ولد في مثل هذا اليوم عام 1912 بمدينة السويس. اشتهر إسماعيل ياسين بلقب أبو ضحكة جنان، وأضحكت أعماله الفنية الرائعة والمتنوعة الجماهير، فترك إرثاً فنياً لا ينسى. ولد إسماعيل ياسين في محافظة السويس في 15 من سبتمبر عام 1912، في أوائل الثلاثينيات انتقل إلى القاهرة بحثاً عن مشواره الفني ليبدأ رحلته التي جعلته من أبرز نجوم الكوميديا والفن في مصر. امتلك إسماعيل ياسين مواهب متعددة، فهو لم يكن فقط ممثلاً كوميدياً بل بدأ كمطرب ومونولوجيست أيضاً. خلال الفترة من عام 1935 حتى عام 1945 تألق كأحد رواد الفن والمونولوج قبل أن ينتقل إلى السينما، حيث أنتجت له أفلام حملت اسمه. في بداية الخمسينيات حقق نجاحاً كبيراً وأصبح نجماً للبطولة المطلقة في عدد من الأفلام التي ما زالت تحتفظ بها الذاكرة المصرية حتى اليوم. من أشهر أفلامه التي رسخت مكانته في عالم الكوميديا ابن حميدو، إسماعيل ياسين في الأسطول، إسماعيل ياسين في مستشفى المجانين، إسماعيل ياسين طرزان، الست نواعم، العتبة الخضراء، وغيرها من الأعمال السينمائية التي لا تنسى. لم يقتصر إسماعيل ياسين على السينما فقط، بل أبدع أيضاً في تقديم مونولوجات مشهورة مثل صاحب السعادة، ولع ولع، الدنيا دي متعبة، الدنيا تياترو، بالإضافة إلى غيرها من المونولوجات التي أحبها الجمهور. ورغم أن إسماعيل ياسين أدخل البهجة على قلوب الملايين، إلا أن حياته الشخصية لم تكن خالية من الأزمات، فقد كان الابن الوحيد لصائغ ميسور في مدينة السويس، لكن وفاة والدته وزواج والده من سيدة أخرى أدى إلى تدهور أوضاعهم المالية ودفع بوالده إلى السجن. هذه الظروف دفعت إسماعيل للبحث عن عمل والابتعاد عن بطش زوجة أبيه، وعلى الرغم من نجاحه الفني الكبير عانى إسماعيل ياسين من مآس كثيرة في أواخر حياته، وفي 24 من مايو عام 1972 رحل عن عالمنا، لكنه ترك إرثاً فنياً لا يزال محفوراً في قلوب عشاقه ومحبيه حتى اليوم. ياللي تملي تحسد غيرك بطل قر، سمي وصلي دعنك مش هتجيبها البر، ياللي تملي تملي تملي.